الاولاني اللي جبته، اللي هو نجم تتبعوا فيه، تشوفونا sur la chaîne YouTube نتاعنا. Donc l'événement en fait اللي تعدى هالوين، و déjà حكيت على هالوين، l'action اللي صارت تاع l'affichage اللي صارت في تونس، l'action اللي صارت في دبي. نجموا تشوفوا في معناتها un géant معمول ب les drones، معناتها كيفاش يحركوا فيه درون، وهو زعما géant en squelette بحذا برج خليفه. حاجة رهيبه، معناتها قوه des moyens، قوة وزاد كيف كيف التكنولوجيا في خدمة l'événementiel. Exactement, tout à fait. هل انه la créativité مربوطة ب les moyens؟ La créativité مربوطة ب les moyens وبالقرارات. احنا اليوم عندنا الحق نطيروا درون في تونس؟ فيها برشا des procédures. تمشي ورا الشمس. لازم تعدي. معناها انت حطيت صبعك على نقطة مهمة جدا جدا معناتها. هي ديما نرجعوا له ال volonté نتاع الدولة و les institutions اللي فيها و les publics، خاطر نحن شدنا زاد الصيف اللي تعدى، لازم نحكيو، فما برشا عباد خدموا des concepts و des festivités وحضروهم وقعدوا يخدموا عليهم 6 شهور. تو انت طالب، ساعات واحد يقول شبيهم les agences ne sont pas aussi créatifs ولا ne sont pas aussi engageants. ساعات تجي تشوف واحد عمل initiative، خدم عليها 6 شهور، 7 شهور. حضر فيها. حضر فيها، يبوك des artistes من برا. Après des autorisations. Des autorisations عملهم الكل، و le jour de l'événement il y aura une annulation. ما صارتش مره، ما صارتش اثنين. انا في ال3 سنين الاخرانيين شهدت على minimum une moyenne de dizaine événements اللي هما كبار كبار وصارت فيهم annulation، اللي هو يخلي العباد ولات تقول علاش انا باش نعمل initiative؟ هي الدولة ما تحبش. مش من لا بالك نحطوا الامور اللي هو ما يقول لك زاد كيف كيف، خاطر لا، علاش؟ على خاطر زاد كيف فما يقول لك انا مانيش قادر باش اني نحمي، معناتها pour des raisons sécuritaires زاد كيف كيف، وفما زاد كيف كيف حكاية اداره. ما نحبش ندخل في les détails، خاطر ما نثبت زاد كيف كيف انه يقول لك من الحاجات اللي برشا مرات صارت انه يقول لك انا ما نجمش معناتها نحمي ولا نكون على قد المسؤوليه، مش قد المسؤوليه، معناتها باش نوفر الامان ولا la sécurité اللازمة بال événement هذا، donc في وضع معين. مهدي، نحن عملنا جاب فرانكوفوني، عملنا sommet francophonie، عملنا نحكي لك حكي. هو peut-être c'est une question procédurale ou sécuritaire ou peut-être فما des failles au niveau de l'organisation، je ne sais pas، ما نجمش. ما ندخلوش في ال dossier. Voilà، ما ندخلوش في حاجات. انا سؤالي كان هل انه في l'événementiel la créativité مربوطة ب les moyens؟ ما تعطيني الفلوس نعطيك ال créativité. ال créativité عمرها بالنسبة لنا كانت في l'événementiel. لا، فما حدود نتاع technologique، la créativité technologique. Par exemple l'exemple اللي عطاه مهدي نتاع ال personnage en drone اللي في دبي، معناها هذاك on ne pourra jamais avoir ni les moyens financiers، اللهم كان باش يجيك client عنده برشا فلوس. اللهم تونس تولي دبي. كما قالت، on peut pas avoir ce genre de moyens، على خاطر احنا لا قانونيا عندنا الحق باش نطيروا درون واحد، فما بالك معناها géant معناها en drone، ولا عندنا les moyens باش نجموا نعملوا. الخبر الثاني اللي جبته مربوط كيف كيف بالاستجماع اللي تعدى، خاطر هالوين معناتها pas mal d'actions صاروا. ديما العلامة هذه اللي نحكي عليها هي والاخرى، معناتها ديما خاطرها elle est très créative، برجر كينج. برجر l'action اللي عملتها المرة هذه، ديما بوزمان هو l'agence اللي ورا les actions تاعها، mais المرة هذه ما مشيتش كلاشات ماكدو، ما خدمت سياسة بال clash نتاعها مع ماكدو. المرة هذه juste خدمت مع DALL-E وال intelligence artificielle، وطلبت او عملت في les prompts نتاعها انه التصاور نتاع les clients نتاعهم خدمت عليهم كيفاش الفي اللي نجموا يشوفوا l'action معنا، كيفاش التصويره يخرجوها معناتها dans le contexte تاع هالوين، معناتها كيفاش فمو وسنيه خارجين ال client، معناتها يولي يخوف. عملوا toute une action de publicité معناتها. C'est magnifique. معناتها لعبوا الحريف في الاكسيون. هو ولا في الاكسيون. Exactement، فهمت، ما خرجوش، ما مشوش يلوجوا بعيد. وذاك هو اللي نحكي فيه انا قبيله، قلت توا نحن on est dans la tendance de l'expérience unique، يعني بالتكنولوجيا اللي ولات موجوده، بالتقدم الواضح في tout ce qui est solutions تاع ChatGPT ولا les logiciels الاخرين اللي يعملوا لك des simulations 3D في وقت قصير ياسر avec l'intelligence artificielle. Donc ولينا نحكيو على des expériences اقوى خير. Plus immersive et unique، يعني ما تنجمش تلقى نفس la proposition artistique هذه عند l'autre. الاخبار الثالث rapidement، السيد المخرج يزرب فيا، اللي حبيت نحكي عليه هو sphère نتاع لاس فيغاس اللي معروفه، معناتها اللي هي الطول نتاعها 110 متر واللي هي مغطيه كلها بال LED، معناتها معروف في هالوين ترى معناتها بال drone bien sûr، مصورينها من الفوق، اللي هي في ال Halloween donc معروفة حكاية القرعة كيفاش اللي تخوف كل شيء، donc ال sphère كلها voilà en forme نتاع قرعه géante نتاع حاجة تخوف. Coûte moyen زاد aussi. شوف، احنا عندنا des moyens humains كبار برشا في تونس، عندنا les moyens humains وعندنا l'intelligence humaine زاد. On connaît beaucoup de personnes في تونس qui sont capables de faire ce genre de créativité ويطلعوا ويطيروا تيران. D'ailleurs هما les compétences التوانسة نتاعنا ils exportent leurs compétences لبرا، mais نرجعوا باقي قوة les moyens justement، les budgets. اعطينا les moyens نعطيكم ال créativité. لا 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 لا، c'est pas vrai. عظمه وترجع تمشي الكلام. نعطيوك ال créativité، ما عندنا حتى مشكل، اما يعطيونا مش les moyens financiers uniquement، la confiance. سيبني. اي voilà. هو ديما مثال كنت تمشي client يقول لك، تقول له شنو ال budget، يقول لك اعطيني la créativité، من بعد نحكيو على ال budget. Donc voilà، مازال الحديث يطول، ظاهر الوجاعه تخرج اكثر واكثر. هكا يكونوا خلطنا لاخر الحلقة نتاعنا. كان معي في الاخراج علي باشا، في الاخراج الرقمي محمد الاحمر، انا مهدي محجوب، نعطيكم rendez-vous الجمعة الجاية ان شاء الله. Ciao ciao، bye bye.